الناس حقرتني parce que باللحيه وقاميص، فاهمني؟ هضرت لهم على ولادهم باش ولادهم ما يمرضوش، وليت انا ماشي مليح. معليش، هاد الحلوة تاع العين، ما حبيتش نهضر العين واش معناتها هكذا، معليش، حبيت نهضر واش كاين داخل، واش كاين داخل. شوف هادي راهم قالوا لي الناس اللي سيات ولادها، كاين بزاف تسمموا، مرضوا، داوهم للسبيطار، كاين اللي قالوا لي حتى تقياوها باش يريحوا. والناس اللي تعرف قالوا لي هذا جيراتين، يعني جايبينه من اللحم تاع الحلوف 100%. حاجة troisième، هادي رانا نقولوا ما كاش واش مكتوب منين جات. انت دابا تاكل بك تلهف تلفق برك، لازم تعرف منين جات هاي، منين جات. شوف ما مكتوب والو خاوتنا. شوف شو دايرة، شوف شوف شو، ما تنحاش يجدك ما تجبد. شو شو شو، راجل او يجبد. على بالي حقرتوني خاطر قميص ولا هضرت على مدير التجاره، ناس كلاتني. شكون خدمتو؟ شكون خدمتو يا قبل ما انتو لكم فاسدة مجهولة المصدر. هاد التجار، هادو التجار يبيعوا واش راح يدخل في دراهم. انا هاد السيد ما نعرفوش، انا client عنده وراها لي la caméra، قال لي شوف ولادنا واش راهم ياكلوا. خممنا على ولادكم وعلى ولادنا، هادي تقدر تقتلهم، ما على بالهمش منين جات. حتى ريحتها غريبة، ماشي même pas ريحه مليحة. قالوا لي بلي دير ادمان، كاين بزاف دراري ياكلها يقعد غير يحوس عليها. وهذه خدمة الجيراتين، جيراتين هذه المادة دير لك الادمان، تولي تحوس تاكلها toujours. وعلى بالي باللي في الدين نهضر معاكم ما يعجبكمش الحال، في الدنيا ما يعجبكمش الحال.